أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة علماء أهل الحديث في باكستان، كم سرني أن أرى اللؤمة تمت بينكم والوحدة قد تمت، ولذلك الناس لا تصلح إلا بأن تكون برأس واحد. ففي السقيفة لما وقف سيدنا عمر بن الخطاب وأبي بكر وأبي عبيدة يريدون أن يصلحوا الأمر، فقال الأنصار: منا أمير ومنكم أمير. فقال له سيدنا عمر رضي الله عنه: لا يصلح سيفان في غمد واحد. ولذلك دائما حينما يكون رأس الأمر له أمير واحد تصلح الأمور، وحينما يصير الاختلاف تختلف الأمور. ولذلك الله سبحانه وتعالى قال: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. والنزاع يتم لما لا يكون الرأي واحد والقيادة واحدة. ولذلك أنتم علماء الأمة، أنتم من تعلمون الناس أن يستقيموا على الطريق، وليست هناك استقامة إلا لما يكون الأمر بقيادة واحدة. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول للذين يكونون ثلاثة في مسيرة، يعني يسافرون، قال: إذا كنتم ثلاثة فأمروا أحدكم. فما بالكم بعلماء اختصوا بالحديث الصحيح وبالسيرة الصحيحة وبالسلف الصالح أن يكون لهم عدة قيادات ويختلفوا فيما بينهم؟ هذا يضعف الأمر. والآن أهل الحديث والحديث وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم مستهدفة. ولذلك أخرجوا من يقول هناك من يدعي أنه قرآني بحجة أنه يجب نأخذ بالقرآن ولا نأخذ بالحديث، وهو لا يؤمن لا بالقرآن ولا بالحديث. ويأخذون بعض الأحاديث الغير مفهومة للعامة ويقولون هذه دليل أن الأحاديث هذه غير صحيحة، لا يمكن أن يقولها الرسول صلى الله عليه وسلم، مثل الحديث الذي يقول أنه تداووا بلبن الإبل وبولها. ولكن هم أخذوا الأمر بشكله الظاهري، ولكن ثبت علميا أن بول الإبل فيه علاج ل50 مرض ومنهم السرطان، وعملوا منه كبسولات للعلاجات. فلذلك أنا أقول هذا بشكل كمثال سريع على استهداف الأحاديث النبوية واستهداف أهل الحديث. وبما أنهم يستهدفون سنة النبي سيستهدفون علماء الحديث. ومن هذا التمتين في مواجهة هؤلاء هو الوحدة. ولذلك كم أنا أثلج صدري الشيخ عبد القدير خاموش حينما فضل الوحدة وفضل الإسلام وحديث الرسول وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم على شخصه، فسلم القيادة للشيخ هشام حفظه الله، هشام ابن العالم الكبير إحسان إلهي ظهير، الذي أحدث في سنة في علماء السنة وعلماء السلف الصالح، حدث أن جعل منهجه وفكره مسارا لأهل السلف الصالح. نحن في العرب كنا نأخذ بعلماء العجم لما كانوا عرب، يعني كانوا يعيشون في العرب ويتكلمون عربي، يعني مثل البخاري ومسلم، هم كانوا يعيشون بين العرب، ولذلك نأخذ فيهم لأنهم يتكلمون اللغة العربية. ولكن لم نكن نأخذ بكتب الأعاجم بالعصر الحالي إلا ما قل مثل أبو أعلى المودودي. ولكن احنا أخذنا بكتب إحسان إلهي ظهير الشهيد رحمه الله، لأنه فكره نير كثيرا جدا، بحيث أنه كان مدرسة لمحاربة الشرك والقبوريين والتشيع وما إلى ذلك. فرحمه الله وجزاه عن الإسلام كل خير، وجعله في منزلة سيد الشهداء حمزة.
لا أريد أن أطيل، أريد أن أكون هذه الرسالة خاصة. أوصيكم يا علماء أهل الحديث بمزيد من الوحدة وبمزيد من التآلف، وأشكركم على أنكم عززتم هذا الأمر، وانتقلوا لأن توحدوا كل علماء السلف وبقيادة الشيخ هشام. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.